الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد أنت الغني ونحن الفقراء، أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت ربنا نحن عبادك، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يا من أضحك وأبكى وأمات وأحيا وأسعد وأشقى وأوجد وأبلى، لا يخفى عليك شيء من أمرنا. نسألك مسألة المساكين، نسألك مسألة المساكين، نسألك مسألة المساكين. تقبل دعاءنا. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم، وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا شرهم بما شئت وكيف شئت. اللهم اكفنا شرهم بما شئت وكيف شئت. اللهم إنهم لا يعجزونك فخذهم أخذ عزيز مقتدر، واجعل تدبيره تدبيرا عليه يا رب العالمين، واجعل تدبيره تدبيرا عليه يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين.
اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا قريبا. اللهم انصرهم واحفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين، واحفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظ الباكستان، اللهم احفظ وطننا باكستان. اللهم احفظ بلد المسلمين، اللهم احفظ بلد المسلمين. اللهم احفظ مسجد الأقصى، اللهم احفظ مسجد الأقصى. اللهم من أراد بوطننا باكستان بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدبيرا عليه يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدبيرا عليه يا رب العالمين. اللهم من أراد بالجهاد والمجاهدين بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدبيرا عليه يا رب العالمين. اللهم افتح أبواب الجهاد، اللهم افتح لنا أبواب الجهاد. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بالنصارى. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين، اللهم أهلك الظالمين بالظالمين، ونج المسلمين من بينهم سالمين غانمين يا رب العالمين، ونج المسلمين من بينهم سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم أنج إخواننا المحصورين، اللهم أنج إخواننا المسجونين. اللهم أخرجهم من سجون الكفار ومن سجون المشركين ومن سجون اليهود والهنود. اللهم أخرجهم من سجون الهندوس يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا خطايانا، اللهم اغفر لنا خطايانا. أنت الغفور الرحيم، أنت أرحم الراحمين، أنت على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قنا من النار، اللهم قنا من النار، اللهم قنا من النار. اللهم ارزقنا القناعة، اللهم حببنا في صلاة الجماعة. اللهم احشرنا يا ربنا مع النبي المصطفى صاحب الشفاعة. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع
اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا وتوبة نصوحا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. اللهم تقبل شهداءنا أجمعين. اللهم ارزقنا شهادة متقبلة في سبيلك وفي ساعة القتال وفي الغزوة الهند يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء. اللهم احفظنا من الرياء. ربنا تقبل دعاءنا يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا شافي الإمراض اشف مرضنا ومرضى المسلمين. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحوائج المسلمين. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع الدعاء. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر.